يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في ناموس الرب إرادته يلهج نهارا وليلا فيكون كالشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتثر وكل ما يصنعه ينجح فيه. ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع الصديقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى. ارتجت الأمم وتفكرت الشعوب بالباطل قام ملوك الأرض وتآمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيح قائلين لنقطع أغلالهم ولنطرح عنا نيرهما الساكن في السماوات يضحك بهم والرب يستهزئ بهم حينئذ يكلمهم بغضبه وبرجزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على صهيون جبل قدسه لأكرز بأمر الرب الرب قال لي أنت ابني وأنا اليوم ولدت سلني فأعطيك الأمم ميراثك وسلطانك إلى أقطار الأرض لترعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تسحقهم فالآن أيها الملوك افهموا تأدبوا يا جميع قضاة الأرض اعبدوا الرب بخشية هللوا له برعدة الزموا الأدب لئلا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتقض غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه. هللويا. يا رب لماذا كسر الذين يحزنونني كثيرون قاموا علي كثيرون يقولون لنفسي
ليس له خلاص بإله. أنت يا رب أنت هو ناصري مجدي ورافع راسي، بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبل قدسه. أنا اضطجعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري، فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطى سحقتها للرب الخلاص، وعلى شعبه بركته. استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني، ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تسكنوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا ان الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي اذ ما صرخت اليه. اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب، أعطيت سرورا لقلبي، أوفر من الذين قصرت حنطتهم وخمرهم وزايتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. هللويا. انصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي، اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف الناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم، وتهلك كل الناطقين بالكذب. رجل الدماء والغاش يرزله الرم، أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك
وأسجد قدام هيك القدسك بمخافة. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأن ليس في أفواههم صدق باطل، هو قلبهم حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرة نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديقين كما بترس المسرة كللتنا. ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت، ونفسي قد انزعجت جدا، وأنت يا رب فإلى متى؟ عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكره، ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي، أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي، شخت من سائر أعدائي، ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا. هللويا. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات، من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك، لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال يديك، القمر والنجوم أنت أسستها، من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان
حتى تفتقده أنقذته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة توجته وعلى أعمال يديك أقمته كل شيء أخضعت تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها. فإن البار قد فنى وقد قلت الأمانة من بني البشر تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة واللسان الناطق بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو ربون علينا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص علانية كلام الرب كلام نقي فضة محمات مجربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين وإلى الدهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك أكثرت أعمار بني البشر هللويا. إلى متى يا رب تنساني إلى الانقضاء حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهج قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأردد لإسم الرب العالي.
مسكنك ومن يحل في جبل قدسك السالك بلا عيب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه فاعل الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لثابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الانقضاء هللويا السماوات تحدث بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته و
وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء ولا شيء يختفي من حرارتها ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا شهوة قلب مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن وأحلى من العسل والشهد عبدك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم الهفوات من يشقد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب لأن نفسي عطشت إليك يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتاي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا وبذل جناحيك أبتهج التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالم أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به لأن أفواه المدن
المتكلمين بالظلم تسدون. هللويا. يتراءف الله علينا ويباركنا وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصاك. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليغزى وليخجل طالبو نفسي، وليرتدوا إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محبو خلاصك. فليتعظم الرام، وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، فوق السماوات مجدي، من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحا. هللويا. يا رب اسمع
صلاتي أنصت إلى طلبتي بحقك، استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتزكى قدامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأزلت. يا الله تعود فتحيينا وشعبك يفرح بك، أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصك، إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقدسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه، ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما، الحق من الأرض أشرق والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها، البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته. أذناك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا، احفظ نفسي يا رب لأني بار يا إلهي، خلص عبدك المتكل عليك، ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله، فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي وإصغي إلى صوت تضرعي، في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني، فليس لك شبيه في الآلهة يا رب ولا من يصنع كأعمالك، كل الأمم الذين خلقتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب ويمجدون اسمك، لأنك عظيم وصانع العجائب، أنت وحدك الإله العظيم، اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك، ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك
أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم أن مخالف الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي، ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم. وأنت أيها الرب الإله، أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك، وخلص ابناء أمتك. اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضيا فيخزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. أساساته في الجبال المقدسة، يحب الرب أبواب صهيون أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال مجيدة قد قيلت عنك يا مدينة الله. أذكر رهب وبابل اللتان تعرفانني، هوذا القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة. هؤلاء كانوا هناك، صهيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولد فيها، وهو العلي الذي أسسها إلى الأبد. الرب يحدث في كتب الشعوب والرؤساء، أولئك الذين ولدوا فيها، لأن سكن الفارحين جميعهم فيك. هللويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه يظللك، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة. يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات، وأما أنت
فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل، ومجازاة الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي. جعلت العلي ملجأك، فلا تصيبك الشرور، ولا تدن ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلاك. تأطال أفعى وملك الحيان، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي أتكلا فأنجيه، أرفعه أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. الرب قد ملك ولبس الجلال، لبس الرب القوة وتمنطقوا بها، لأنه ثبت المسكونة فلن تتزعزع، كرسيك ثابت منذ البدء، وأنت هو منذ الأزل، رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها، ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة، عجيبة هي أهوال البحر، وعجيب هو الرب في الأعالي، شهادات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام.